السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 148 والصفحة 149. ليكتور، قراءة، ليغ ان كيستيونير، وقراءة استمارة. استمارة فيها أسئلة. نشوفوا الاستمارة. السؤال الأول: Est-ce que tu penses à ton environnement؟ واش كتفكر في البيئة ديالك؟ Lis les questions، اقرأ الأسئلة، et entoure، ودور على لا فورم، الشكل، dans la marge، في الهامش. كاينة أسئلة وكاينة أجوبة. هذا كيتسمى دي كيستيون ا مولتيبل شوا، أسئلة عندها أجوبة اختيارات متعددة. يعني الجواب كيكون كيعطيك واحد المجموعة الاختيارات وانت كتختار منها الجواب الصحيح. هنا السؤال الأول قالك دون لا فوري، في الغابة، tu vois un bel oiseau، que fais-tu؟ من كتشوف عصفور زوين شنو كدير؟ بعد هاد ان بيل وازو غنوضحها لكم على الهامش، ناخذ شي ورقة ونوضحها لكم. شي واحد فيكم غيقول ان وازو راه مذكر، باش درنا له بال؟ وشي واحد اخر غيقول بال ما كتكتبش هكا، علاش كتبناها هكا؟ اذا لاحظوا معايا، بو هي زوين، بال هي زوينه، المؤنث ديالها بو زوين، بال زوينه. بو زوين لا تلاقى مع فوايال، مثلا وازو اما او ولا او ولا اي ولا ا، فهمت؟ ولا ايكغيك، لا تلاقى معاهم بو كتولي لنا، لا تلاقات مع هادو ما كتبقاش بو، كتولي بال. بحال اللي لاحظنا، شنو لاحظنا دابا؟ بو وازو، بو وهنا وازو، تلاقات هاد بو لان فوايال مع فوايال ما كيصالحاش، كنحيدوها وكنديرو هادي كنعوضوها بال، كتولي بال، ياك؟ مثلا ان اربغ، واش كتعرفوا على شجره؟ ان اربغ راه مذكر، ان اربغ ومبديه بفوايال، ما نقولوش ان بو اربغ، اربغ مادام تلاقى مع فوايال كنضربو على هادي كنقولو ان بال، ان بال اربغ. اذا هادشي علاش درنا هاديك ان بال وازو. يلا تبعوا معايا دابا نكملو. هنا قال لك tu vois un bel oiseau، كتشوف شي عصفور زوين بحال هذا. que fais-tu، شنو كدير ملي كتمشي للغابه وكتشوف شي عصفور زوين؟ واش tu l'attrapes et tu le mets en cage، واش كتشدو tu l'attrapes et tu le mets وكديرو en cage، في قفص، ولا tu le tues ولا كتقتلو، او tu le laisses en liberté ولا كتخليه في حريه، يعني كتخليه يطير عادي ما سوقكش فيه. اذا التصرف السليم هو انك تبعد منه، تقيلو عليك وتخليه في حريه. اذا هذا هو الجواب الصحيح غندورو عليه، ماشي هذا الجواب الصحيح، هذا نقولوا التصرف السليم، لان شحال من واحد فيكم يقدر يقتلوه، شحال من واحد يشدوه، ولكن هذا هو التصرف الصحيح، هو اننا نبعدو منه نقيلو علينا. وقالوا لنا دوروها، كنزيد نبينها انا بديك العلامه وصافي. هنا السؤال الثاني قال لك tu te promènes، انت كتسارى dans un jardin، واحد جريده، avec des amis، des amis، علاش داير لك هاد او هادي؟ des amis الا كانوا ولاد امي اي اس، كانوا بنات كدير امي او اس. كتجول مع، كتسارى مع صحابك ولا صحاباتك. que fais-tu، شنو كدير؟ ديك الجريده شنو كدير؟ واش tu arraches les fleurs، واش كتقطف الزهور، يعني كتقطع الورود والزهور. tu conseilles à un ولا une camarade de ne pas jeter les papiers par terre، ولا كتنصح الزملاء الزميله ولا الزميل ديالك بانه ما يرميش ne pas jeter les papiers، الورق، par terre، في الارض. tu marches sur le gazon، ولا كتمشى فوق الغازون. اذا التصرفات الخايبين راه واضحين، هما انك كتمشى فوق الغازو كتخسر الغازو، ولا التصرف الخايب الاخر هو انك كتقطف الورود، لان الورود راه لا حيدتيهم راهم ملك العموم، كلشي خصو يستافد منهم، ولا قطعتيهم كيموتوا. اذا هذا التصرف غير مسؤول، ما نقطعوش الورود وما نتمشاوش فوق الغازو. اللي صالح هو اننا ننصحوا صحابنا ولا الزملاء ديالنا بانهم ما يرميوش الازبال ولا الورق في الارض.
ديال الجردة. إذا هذه هي اللي صحيحة، هي المربع والتصرف السليم. ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث شنو فيه؟ Tu te laves les dents. انت كتغسل سنانك. كومون؟ كي كدير تغسلها؟ واش tu laisses couler كتخلي يجري ولا يتدفق الماء ديال الروبيني عندما pendant que tu te brosses les dents، الوقت اللي كتشيد فيه سنانك والماء الروبيني راه محلول وكيسيل. هاد التصرف هذا خايب، مخصناش نديروه. ولا tu utilises un verre d'eau pour te rincer la bouche، كتستعمل كاس ديال الماء باش تغسل فمك. ولا tu utilises un grand seau plein d'eau، ولا كتستعمل سطل كبير، seau grand كبير plein عامر بالماء pour باش تغسل te rincer la bouche، باش تغسل فمك. اذا اللي صالح لنا ما نقدروش ما غنضيعوا بزاف د الماء غسلنا بسطل كبير، وغنضيعوا بزاف د الماء كبينا لا خلينا روبيني محلول وحنا كنغسلو سناننا. اللي صالح هو اننا نستعملو غير كاس ديال الماء. هذا هو التصرف الصحيح، التصرف السليم. ندوزو للسؤال رقم 4. نشوف هاد الاستمارة. السؤال 4 قال لك tu es à la plage، انت في الشاطئ. que fais-tu après le repas؟ شنو كدير من بعد الماكل؟ من بعد ما كتاكل ديتي معك كاسكروط انت وعائلتك في لا بلاج، كليتي مشاط لك شي شويه، شنو كدير به؟ واش tu jettes le reste كترمي الباقي دو طون ساندويتش ديال كاسكروط ديالك سور لو سابل، في الرمله، كترميه في الرمله وكتقول راه كاينه العجين نظف من مورايا. ولا tu le mets à la poubelle، ولا كديرو في السطال ديال الزبل اللي دوك لي بوبيل اللي كيكونوا تما في البحر. ولا tu le jettes à la mer، ولا كترميه في البحر. اذا شنو اللي صالح؟ شنو التصرف الصحيح؟ هو انه tu le mets à la poubelle، انك كديرو في السطال ديال القمامه. ندوزو للسؤال رقم 5 اللي فات الكيستيونير. السؤال 5 قالك تا سور اختك نيتوا كتنظف devant la maison قدام الدار avec un tuyau d'arrosage، بواحد التيو ديال السقي اللي كنسقيو به، التيو الماء اللي كنسقيو به. l'eau coule partout، الماء يتدفق في كل مكان، في كل بلاصه الماء مقلوب ما مدفق تمايا. que fais-tu؟ شنو غادي دير انت في هذه الحاله هذه؟ tu lui expliques، واش كتشرح ليها qu'il ne faut pas gaspiller l'eau، واش كتشرح بان ما خاصش تضيع الماء. او tu viens patauger dans l'eau، ولا كتجي تبلبط في الماء، يعني كتجي تفزق راسك وتبقى تغسل راسك وتستمتع. cela t'amuse، يعني هادشي كيعجبك وكيمتعك. ولا tu n'y fais pas attention، ما كديهاش كاع في الحال وكتزيد بحالك. اذا التصرفات بجوج ما صحاش، انني ما نتسوقش ما نديرش في الحال، ولا نجي نبلبط في داك الماء ونلعب فيه. شنو التصرف الصحيح؟ وانا نشرح لها بان هذا الماء اللي كتضيع على الناس اخرين اللي كيموتوا بالعطش، والماء راه ضروري للحياه وما خصناش نضيعوه. ندوزو للسؤال رقم 6. قالك tu dois faire des courses au marché avec ton père. غادي تتغدى في السوق انت وباك، شنو غادي تهز معاك؟ كو برونتو، شنو غادي معاك؟ واش ان بانيي شي سله اللي مصاوبه بالدوم ولا هادي، ولا ان غران ساك اون بلاستيك، ولا شي ميكا كبيره ديال البلاستيك كو تيا ديجا اللي كانت عندك مثلا في الدار، ولا ما عندي معاك حتى حاجه. غيان لو مارشون البائع te donnera لا غادي يعطيك d'autres sacs en plastique ميكات اخرين que tu jetteras par la suite، اللي من بعد ما تستعملهم ترميهم. اذا كنلاحظوا بان هاد جوج تصرفات ماشي صحاح، لان ديك السكان ديال الميكا راه عدوه للبيئه، لان ما كتموتش كاع نهائيا، كتبقى مئات السنين تحت الارض ما كتموتش، ممكن كتسبب التلوث ديال التربه. هنا شنو اللي صالح لنا؟ هما دوك كنستعملوا غالبا لي ساك اون تيسو و اون بابي، كنستعملوا ديال الثوب ولا ديال السكن ديال الثوب ولا ديال الورق ديال، علاش؟ اي سون بيوديغرادابل، دغيا كيتفتوا في التربه، هما الميكا ما كتموتش نهائيا. اذا ولا نستعملوا هادو ديال لي باني ديال الدوم ولا ديال. اذا التصرف الصحيح هو اننا نستعملوا ان باني، نديروا شي سله ديال الدوم نبقاو هي اللي نتغداو بها، شي قفه، ان باني شي قفه. اذا هنا كملنا الكيستيونير. ندوزو للاسئله. هاد الاسئله هادي كان خصنا نشوفوها قبل ما اسوسياسيون افاك هي اللي كاتبه هاد الاستماره، هي اللي كتوزعها باش يجاوبوا عليها الناس.
هذا الشيء كان خصنا نشوفوا هذه الاسئله هذه نشوفوها قبل ما نقراو النص، ماشي مشكل نشوفوها دابا. j'observe et je découvre. vas-tu lire une histoire؟ واش غتقرا قصه؟ هادشي اللي شفنا واش قصه؟ نو. وقال لك جيستيفي تا ريبونس، علل جوابك. تقولوا لا ما ماشي قصه هذه، راه باينه الشكل ديالها ماشي شكل قصه. il y a des questions et des réponses. علاش؟ لان كنلاحظوا بان فيها اسئله واجوبه. هنا هذه راه ما كانش خصني نديرها هنا، خصني نديرها لتحت. انا عاودتها. هنا السؤال الثاني قال لك كي لوتور دو سو تيكست، شكون الكاتب ديال هذا النص؟ انتم شفتوه هنايا اسوسياسيون افاق، جمعيه افاق، كتسمعوها في الراديو هذا الاسم هذا، جمعيه افاق للتنميه. هنا قال لك سو تيكست ايتيل، واش هذا النص هو اون بوند ديسيني يعني رسوم مصوره ولا شريط مصور، ولا ان كيستيونير ولا استماره ديال الاسئله، ولا قصيده و ان بويم. هذا استماره فيها اسئله واجوبه، ان كيستيونير استماره. نشوفوا السؤال الرابع شنو كيقول لنا. قال لك اكوا سير ان كيستيونير، علاش كتصلح لنا الاستماره؟ الاستماره كتصلح بور لو روكاي دو تيموانياج، اننا كنجمعوا بها هذوك الشهادات، كتسميها استطلاع راي، روكاي دي زانفورماسيون يعني استطلاع ديال الراي ولا جمع المعلومات. كيستعملوها باش يعرفوا الاراء ديال الناس، كيستعملوها الطلبه في البحوث ديالهم، كيستعملها مثلا اي واحد باغي يعرف الاراء ديال الناس وباغي يعرف الراي العام شنو كيقول في هذه القضيه هذه، كياخذ هاد الاستمارات وكيوزعهم وكيحلل منهم، كيستخرج منهم النتائج، كيحلل دوك النتائج ديالها. اذا ندوزو، حنا كملنا الصفحه 148، دابا ندوزو للصفحه 149 باش نكملوا هذا النص. السؤال الاول قال لك à qui s'adresse ce questionnaire؟ لمن موجه هاد الاستماره؟ لمن عطيناها؟ واش عطيناها الرجال، واش عطيناها النساء، واش عطيناها الاطفال؟ عطيناها الاطفال. وشكون الاطفال؟ الاطفال ديال شي مدرسه عطاها لهم الاستاذ ديالهم. à qui s'adresse ce questionnaire؟ غتقول aux enfants، ولا تقول aux écoliers، التلامذ، اطفال ولا تقول التلامذ. ندوزو هنا قالك دابخي سو كيستيونير، بحسب هاد الاستماره، كو فوتيل بروتيجي، شنو خاصنا نحميو؟ نقولو اون دوا بروتيجي شنو؟ البيئه. شنو كنسميها؟ لونفيرونمون، هي البيئة. On doit protéger l'environnement. هنا قال لك quelle est la consigne donnée après le titre؟ يعني قال لك شنو لي كونسيني هما التعليمات، لا كونسيني هي التعليمة، يعني شنو طلب منك بعد دوني اللي عطاها لك بعد العنوان. شنو العنوان كان؟ اسكو tu penses à ton environnement، واش كتفكر في البيئة ديالك. إذا التعليمة اللي كانت مور العنوان هي شنو طلب منك في هذيك الاستمارة؟ قال لك لي اقرأ لي لي كيستيون، اقرأ الأسئلة، وشنو آخر؟ et entoure ودور. هما التعليمات اللي تعطاو لنا، وندورو على من؟ لا فورم، الشكل، يعني داك المثلث ولا داك المربع ولا الدائرة. لا فورم دون لا مارج، في الهامش. لا مارج هي الهامش. وهنا الشكل كانوا عاطينا مثلث ودائرة ومربع. هادو هما التعليمات اللي عطاونا. السؤال اللي موراه قال لك sur quoi porte la première question؟ السؤال الأول على واش لا واش موجه، شنو اللي كيهتم بالسؤال اللي كيهتم به السؤال الأول. هنا كاين بزاف ديال شنو السؤال كان بعدا في السؤال الأول كان فيه داك العصفور واش غادي تقتلو ولا ديرو في القفص ولا تطلقوا في الحريه. هنا كاين بزاف، هنا انك تقدر تقول اي حاجه، تقول كيهضر على ليمانيزم، الانسانيه، ان الانسان خصو يحترم، يكون انسان فعلا، انه يحترم لو ريسبي دي زيتر فيفون ديال الكائنات الحيه، الاحترام ديال الكائنات الحيه، لو ريسبي دو لا في يعني يحترم الحياه ديال هذاك، الادراك ديال الحريه، لا ليبرتي،
كاين بزاف ديال الامور اللي على سؤال مفتوح. شنو داك السؤال على شنو كيقلب فينا واش حنا فعلا فينا الانسانيه ولا لا. لومانيزم، نقولوا واش كاين لومانيزم ولا لا، الانسانيه، ولا نقولوا لو ريسبي، احترام ديال دو لا في، احترام الحياه، الحريه، لا ليبرتي. تقدر دير اي حاجه وكلشي صحيح، شي حاجه اللي كتصب في نفس المعنى. هنا قال لك سير كوا بورت لا تروازيام كيستيون، السؤال الثالث على فين واش كيهتم ولا اين جانب اللي كيهتم به. السؤال الثالث قال لك تي تو لاف لي دون كومون، كيفاش كتغسل سنانك، واش كتخلي الروبيني كيتقلب، واش كتغسلها هنا. هنا على واش باش كيهتم هذا السؤال، كيهتم هنا كيقول لك ما تضيعش الماء، يعني نو با غاسبيي دو لو، ولا نقولوا ايكونوميزي l'usage استعمال دو ديال الماء، ولا نقولوا ne pas gaspiller ما نضيعوش لو، ما تضيعش الماء ولا انك تقتصد فيه. هنا السؤال العاشر شنو كيقول لنا. السؤال العاشر sur quoi porte la quatrième question. السؤال الرابع شنو كان فيه؟ قالك tu es à la plage, que fais-tu après le repas. من مور الماكله شنو كدير. هنا شنو هذاك التلوث ديال ما انك ما توسخش. ايفيتي، نقولوا ايفيتي تفادى لا بوليسيون، تفادى التلوث. هاد التلوث كنسميوه لا بوليسيون دو سول، التلوث ديال التربه، انك ترمي الحوايج تمايا وتوسخ الدنيا. هنا السؤال 11 قالك سير كوا بورت لا سيزيام كيستيون. نشوفوا السؤال السادس شنو باش كيهتم. السؤال السادس قالك tu dois faire des courses au marché، وراك غدير تقدى انت وباك في المارشي، شنو خصك تاخذ معاك. هنا ثاني كنهضروا على لا بوليسيون دو سول، يعني هذيك انك ما تستعملش ne pas utiliser، نطلب منك ان ne pas utiliser les sacs en plastique، ما تبقاش تستعمل سكان الميك en plastique. داكشي علاش هاد الحمله ناضت ديال زيرو ميكا، لان لقاو فيها اضرار ديالها اكثر من النفع ديالها. ندوزو للاسئله اللي موراها. شنو مطلوب منا من بعد؟ قال لك اسيدي جو لي اي جيكري، هذاك الشيء اللي درنا من الاول اصلا. قال لك ريبون او كيستيون بوزي، جاوب على الاسئله اللي طرحوا لك في ديك الاستماره دون لو تيكست اون اونتورون، انك تدور على لا فورم كي تو كونفيان، على الشكل اللي كيناسبك نتايا. هذه الاستماره خصك تجاوب عليها، هادشي درناه في الاول اصلا. هنا قال لك جونريشي مون ليكسيك، يعني اغني معجمي. هنا عندنا بوبيل كيشرحوها لك، كتعني بوبيل هي ديك السله ديال القمامه ولا سله المهملات. ريسيبيون، ريسيبيون هي الترجمه ديالها هو حاويه، ديك البلاصه التي تحتوي على مجموعه من الاشياء. شنو كنحطوا فيها؟ هنا حاويه ديال الازبال، اولون ديبوز اللي كنحطوا فيها لي زوردور، الازبال ديال ميناجير، ديال اللي كتخرج من الدار، مثلا القشور ديال الخضره، القشور ديال هذيك، الزبل ديال الكوزينه، كلشي كيتحط في ديك السله ديال القمامه. هنا ساندويتش هو ديك الاكله السريعه، هو طرف ديال الخبز، طرونش دو بان، شرائح ديال الخبز، كولون غارني اللي كنعمروها باش داليمون ديفير، اغذيه متنوعه ولا مختلفه. بانيي هو ديك السله ولا ديك الكفه. ريسيبيون هو حاويه ايضا، يعني تحتوي جينيرالمون في الغالب اون نوسيي، كتصاوبوها بلوزيي. داك لوزيي شنو هو داك الدوم ولا داك الصب الصغير ولا داك بحال دوك الورق ديال السلال اللي كنصاوبو منهم السلات. مينو يعني اللي عنده واحد دون اونس. شنو هي لونس؟ هو داك المقبض، ديك اليد اللي كتهزو بها ديك السله. اي يوتيليزي وكنستعملوها باش بور ترونسبورتي، باش نهزو نقلو كيلكو شوز، باش نقلو شي حاجه، مثلا كتجيب فيها الخضره من السوق، كتجيب فيها الديسير، كتجيب فيها بزاف د الحوايج. هنا غاسبيي هي تضيع شي حاجه كتفسدها. غاشي شي حاجه كتضيعها. اون كونسومون ترو، يعني
مثلا بغيتي عاد توصل للطوموبيل كتبقى تكب التيو حتى كتضيع بزاف ديال الماء، وهو ممكن تستعمل غير شويه، يعني استهلاك بزاف ديال الماء هو الضياع ديالو. و انيتيلمون يعني بشي حاجه اللي غير ضروريه، مثلا بحال دابا غنشطب قدام الدار كنشد التيو كنبقى نفزك ديك الزنقه كامله، وهذه غير ضروري، انيتيل يعني غير ضروري. اغاشي هو انك كتقلع، اونلوفي بروتالمون كتقلع دوك الورد وكتقلع شي حاجه بواحد الطريقه فضه، بروتالمون هي طريقه خايبه زعما بحال انت معصب على ديك الحاجه وما حاملهاش. ندوزو للجهه الاخرى شنو فيها. Je lis à haute voix, أقرأ بصوت مرتفع. Dans la forêt, tu vois un bel oiseau. Que fais-tu? Tu l'attrapes et tu le mets en cage. Tu le tues. Tu le laisses en liberté. هادي شرحنا قبيله. في الغابه كتشوف واحد العصفور زوين، اشنو كدير له؟ واش كتشدو وكديرو في قفص، واش كتقتلو، واش كتخليه في التقار بحريه ديالو. هنا ابخي لا ليكتور، بعد القراءه شنو نشوف هاد الاسئله هادي. جو ميفالو اقوم نفسي، نجاوب على هاد الاسئله. قال لك que dois-tu utiliser pour faire tes courses au marché؟ باش تقدى في المارشي شنو خصك تستعمل؟ نقولوا ان بانيي كيما تعلمنا، واحد السله، ان بانيي. علاش؟ لانها صديقه للبيئه، كتلوثش، ماشي بحال لي ساكون بلاستيك. هنا قال كومون دوا تي بروسيدي بور لافي لا فواتير دو طون بابا، باش تغسل الطوموبيله د باك شنو تقدر تستعمل؟ نقولوا انني نقدر نستعمل ان غران سو بلان دو، نستعمل واحد السطل كبير، ان غران كافي، سطل كبير، غران سو بلان دو، وكافي هادشي كافي، سطل كبير عامر بالماء باش نوصل الطوموبيل ديال با مثلا. هنا قالك تي على لا بلاج، انت في الشاطئ. كو دوا تو فير، شنو خاصك دير بالزبل دي ديشي افون دو بارتير، شنو خاصك دير بداك الزبل قبل ما تمشي. كيما شفنا نقولوا جو لو مي à la poubelle. واضح؟ ندوزو للسؤال 16، يعني عاد دير داك الزبل قبل ما تمشي ديرو في ديك سلة المقاومة اللي كتكون أصلا في الشواطئ. السؤال 16 قال كومون دواتون بروتيجي نوتر انفيرونمون، كيفاش غنديرو نحميو البيئة ديالنا؟ هي ايفيتي، نتفاداو. شنو نتفاداو؟ ايفيتي لا بوليسيون، نتفاداو التلوث، ما نسبوش التلوث. اي وشنو اخر باش نحميو البيئة ديالنا؟ اي نو با غاسبيي، ما نضيعوش الماء. هذا هو اللي شفنا مهم، غاسبيي لو. واضح؟ ما نضيعوش الماء ونتفاداو التلوث. هنا قال لك après avoir coché les réponses، ملي كوشيتي دوك الاجوبه القبيله الصحيحه، donne ton résultat à ton professeur، عطي ديك الاستماره للاستاذ ديالك. il te dira si، غادي يقول لك واش انت، هو غادي يجاوبك من انطلاقا من ديك الاستماره والاجوبه اللي درتي، غايقول لك واش انت tu penses bien à ton environnement، لان هذا هو السؤال اللي كان في الاول، سولك شنو العنوان ديال هذه الاستماره، هي est-ce que tu penses à ton environnement، واش كتفكر فعلا في البيئه ديالك. هنا الاستاذ يقول لك واش بصح انت كتفكر في البيئه ديالك، ولا ما مسوقش كاع ليها، tu n'y fais pas attention، ما ديرهاش كاع في البيئه ديالك، ولا tu ne participes pas à la protection de l'environnement، او انت ما كتساهمش في حمايه البيئه. غالبا غايقول لك انك فعلا كتفكر في البيئه ديالك، لان بناء على الاجوبه اللي جاوبنا انا هادشي اللي غادي يقول لك الاستاذ. انتهى، حنا كملنا الصفحه 149.